أقول رحنا موقفه لخير، والله يحسن مقبرنا ومقبره عند الله، ويتجاوز عنا ومفقده كبير على شعبه. والله يا مكانه إنه كبير مو متعب، وإنه إن يفقدونه في شيء، في أشياء واجدة. عبد الله بن عبد العزيز، عبد الله بن عبد العزيز، الله يحسن مثوانا ومثواه عند الله. الله يجعل أعماله اللي سواها جعلها ذريعة عليه من النار ولهوبها إن شاء الله. رب البيت الكريم سوى خير ويتصدق وشعبي، ولا هو عنده وال ولا عنده طرق طوال، وقلبه نظيف، قلبه نظيف، مو مثل غيره. يقولون انه يتخبرون به ويتخبرون انه لا والله الا شعبي، شعبي بدوي شمري مشمر من شمر، أمه شمرية. عبد الله بن عبد العزيز راح، ما عاد به عبد الله في الديرة، ما عاد به عبد الله في أحد، ما عاد به عبد الله. يا أهل المتعب من فرقاه هنا، يا أهل المتعب من فرق أبوه. أبوه ولده اللي بيفقده وشعبه وكل العالم بيفقدونه بالخيرات، راعي الخير ملك الإنسانية، ملك المملكة العربية السعودية، الإنسان. والله يا من بعده إنه يبارك فيه ويخليه إن شاء الله، ويعثر عدى الدين إن شاء الله. الله يعثر عدى الدين، الله يعثر على الإسلام على وجيههم، ويجعل ما لهم طريقة عليهم إن شاء الله، جعل ما لهم طريقة إن شاء الله عليهم بإذن الله. الواحد القهار، الواحد الأحد، الفرد الصمد.